بلاد النخلة والتمر، واللي باقي يعيش ويمنع راسه، مربوعه في وسطها قصر، واللي يبني راهي ما تنساسو. بلاد الخيمة والشعر والفرسان التاكه بهم توناسو، بلاد النعجه والبقر والغزال اللي فلا عنده عساسو. المنيعه شايعه البر والقايره باينة تتبع سياسو، تبني بالطين والحجر وتطلع في القصور راهم يملاسو. دحامنا بانوا كالقمر، صحاب الميعاد ما بقاوش يخلصوا، لما يسكنوا في القصر صحاب البارود ما بقاوش يتقاسوا. ولاد معمر شايعه البر يردوا في الكيل بعدهم من قرطاسو، ولاد زيد على ما مخضر ومخلط بالشهاب وابيض في راسو. ولاد فرج جدهم بطل طلب محمد زيارته ديما في ناسو، يداووا بالمر والصبر وياك طبيب من حيرة الباسو. يا ويل اللي عندنا قدر يشرب في المرار داروا في كاسو، والنزال نحو من الجدر يكتر في الكلام جابوا في راسو. وشكرا. ويا بسم الله بدي الكلام. تحيا الجزائر بلاد مليانة شهداء بغار وليا صلاح، لا ننسو منهم حد ولا ينسانا. تحيا الجزائر من الأعماق يا إخوان، تحيا الجزائر بلاد سلطانة. كلامي للعقال معنى نحكيه، قاصدين الخير قيم ومعنانا. الله يرحم الشهداء والأبطال، لا ننسو منهم حد ولا نخيب فلان لا فلانا. الله يرحم هؤلاء الأبطال اللي جابوا الحرية والاستقلال، هاد البلاد المليانة هي. العيد الاول. ولد والعاد، بنت والعاد. روح روح. وهذاك الزوج شكون؟ بنت والعبيدي، رجل العبيدي. وهذا اسمد ليش؟ وصلنا سيد احمد. احنا رانا جينا ضيوف ولبينا النداء تاع الناصر والفرسان اللي معاه، فرسان الصحراء. الحق حشمنا باش ما نجروش، لان المضمار تعبان شوية، ارضية صلبه للخيل. ماذا بينا تعاونهم في الميدان هذا، ان شاء الله يكون مضمار الاجيال ان شاء الله. بارك الله فيك. قال بين من يدير على الدنيا صادة مهرة وما نعم بين شكالين، اللي حلات له يلقى عمره قداء. باقي نسولك وين الزينين، وانا لا نقول على اني متوارده، وانا لا نرتب الكلام الزين، لا اللي يبقى يبقيها واجدة. باقي نحم بين السنين، الدنيا ما تدومش راقي صاده. وباقي نسولك وين قرانك وين، لو كان يدوم لو كان تامت اللي قدا. باقي نسولك على جد الحسين بوي فاطمة عنه ناس مواعده. صلوا على النبي محمد يا سامعين. ندخل النار ياك تجيني باردة مع ولاد فاطمة الحسن والحسين، اللي بقى ربي يطيع الوالدة. وانا من صدرها ننكع عامين، الا بكيت نلقاها فيا شاده، وإلا ضحكت تفرح بيا زين. اليوم يا الخو نلقاها زارده، الحليب في صدرها بارد وبنين. ما يا ما كانش دعوه قاعدة، النار صادتني في الكرعين. اما كي العرصان بنيه قاعدة، وانا ضلها عجبني زين. اما حبها كي امي البارده، والعشق والغرام جاوني مقرونين. بي كي القبان بنيه شاده، بانت على اكثر بين واحد واثنين. نبقي الزين ذاك مول الواجده، اللي بقى ربي والصالحين. ربي اللي يغفر للشيخ اللي يقدى، وديروا حبيب الحسن والحسين. اللي جدهم جاتو الدنيا ساجدة، والشمس والقمر جاوه مقرونين. قرآن من يجي آيات مقادة، هذاك كنزل في ليلة الاثنين. فرسان تايكا جاتو متقادة، وحنا اللاعبين من الزينين. نطوعوا اللي في دين وحجرة قاعدة، وهذم على أصلا باتوا معكوفين. عبد الله لا يقول على اللي متزاهدة، وانا لا نمدح على الصالحين. الكلام كي يجيني انا ناسي راكدة، والنوم كيهرب ما عرفت وين. هذا يستاهل شهادة وقفيتها. علي. صفقوا على عمي عبد الله.